عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. تحياتي لكم متابعينا. اذا ما كنت مشترك بالقناة اشترك وانطينا لايك حتى يوصلك كل شيء جديد. شباب فضلا وليس امرا. طبعا اول شيء مشكورين على الدعم، مشكورين على 60,000 مشترك. نريد من عندكم بعد همة قوية حتى نوصل ل100,000، ولو هي صارت 59، يمكن صار لها يمكن سنة، أكثر من سنة. هسه يلا طبينا 60,000 مشترك. الحمد لله والشكر، اكو تطور بالقناة، وان شاء الله هم انا ما اقصر وياكم من ناحية الطيور. راح نرجع مثل قبل. واي من الاشخاص جاي يراسلونا يابا نريد طيور، جيب لنا طيور مثلا، يعني اشتري لنا سطوح باسعار مناسبة رخيصة وبيعنا اياها. طبعا انا اشتريت 103 طير، 104 العفو، صفيتهن كلهن، بعت التك بلف بيهن، والله بيهن كم واحد باكستاني، بيهن تور، بصراويات، زواجل، اشكال عجائب الزمان. 30 طير هسه شالوهن ب 30,000، تك على 1000 دينار. حبايبنا طبعا قبل كل شيء هذا الباكستاني اللي لزمناه فحل طلع، طبعا اجى صاحبه وانطيته. هاي حد شو وقت؟ قبل 3 ايام. والله البارحة طيور انا برجتن، طبعا انا حبست تدرون البزون، وهاي كان تجيب واقف على واقف هنا. انا قبل عفته وياهن، لا بعد شكلته ولا انا اصلا ما اشكل طير، قبل خليتن وياهن. المهم اجى صاحبا البارحة همين، لزمت من عندهم رماني، طبعا ما صورته والله البارحة، لان البارحة كنت احكي ويا صاحبي، فنزل فاتح كاميرا، نزل هنا، انا قلت له شو مضيع ما ادري شنو، قبل سويت ايش برشته. فحبايبنا عندي هذني طيور همين سطح ما سطح، بس افتهموا علي. انا طبعا تحياتي لاهل الجنوب، لان هواي جاي يراسلونه من البصرة، كربلاء، ذمي، يعني انا ما اقدر اوصل لهم، ماكو توصيل خلاص هناك. ابو بغداد، يعني ابو بغداد يدور هسه هنا السائق يدور 20 25,000، هذا بالنسبة لكروه لبغداد. فلوجه رمادي 10,000 دينار. حبايبنا فضلا وليس امرا، الكروه تندس قبل كل شيء. يعني مثلا ادز رقم السائق، تحول له الكروه اللي قدام، تستلم ما تستلم يرجع للطير، انت محول الفلوس ما له شغل. عندي ذني سطح واحد، ذني 18 تك. طبعا هذا البيتنجان اول واحد، صفة باكستاني، رماني باكستاني، طيور قوية والله، طيور يعني تتعب وتقول قويات. ها مال معاتب. اوكي الله وكيلكم، يعني انضربا بالسيم. ها ترى هسه يلا شوية، ها صار لنا يومين بالبرج شوية ركدا. هذا وهذا، هذا ابوه دور زنابير الله وكيلكم. لان 18 تك بين زوج كعاكل باكستاني، وبين هذا الشدري هم، هاي الزوج 5000 دينار قفلهن، يعني لا تناقشني ولا تقول لي ب2000 ولا ب1000 ولا ب500. 18 تك 45,000 دينار. هاي شوفون زين، حتى خاف يقول واحد ما مصورها زين، ما شفناها زين تصويرك، بس ذاك بيه طخه، ذاك الرمان، غير الباقي طيور كلهن الله وكيلكم مطيارهن كلش حلو، قويات. هذا اللي طير حبايبنا. سد الباب زين. نرجع على الايرانيات. طبعا الايرانيات هواي هم راسلوني عليهن، بس كلهم بعيدين، كلهم بعيدين، يعني جاي طير بيهن. هذا ما شاء الله يلعب لعب مال اخوال، هذا الفحل ابي والله اليوم شكل من كثر اللعب راد ينضرب بالبيتونه، ما ادري شلون. ذني بناته خاصة ذيك خوش جاي تلعب، ذني 3 2 3 جاي يلعبن بالهواء، بس هذا ما يلعب، هذا لحد ما شفته لعب. هذا البصمة. طيارتي عندي من الفرخات. بالريشه الثانية تقريبا، بالثالثه. اللي امه هذا اخوه يصير، وامه تصير وين راحت؟ امه وينها؟ الاب طبعا ودع البطوله، راح مات. وراحت الامة، توني شفتها. هاي الامة اول مطيار له والله صعد بالسماء، يعني قبط تقبيطه بالسماء، والطيور يمه ابو الغيرة ما ادري شنو، انا عندي شغل منه. قبط بالسماء وعفته ونزلت، قلت هسه ينزل غير دشر ودنيا انا صوتي خرعته والله، بس دشر يعني دشر قصر لدشر. المهم الطير قبط بالسماء وطلع بهذا الاتجاه، طلع هيك بالقوة يبين. عفته قلت هسه اجي القي بالسطح ما اكل فحل. ذني طبعا ذني زوج حباري، طيره حبريه طبعا وطيره باذنجانيه. ايدي يطلع اطلعهن هسه واخلي اشعل الجو، حرامات يروحن. هاي الطيرة باذنجانيه وهاي حبريه، هاي راح اخليها النا لان للفحل اللي عندي. انا والله ما اريد اخليه فوق لطيوري خلاص. بس شنو المشكلة؟ المشكلة مزوجة باكستانيات، وانا ما اريد اخرب رس الباكستانيات، رغم انه هذاك الفحل، هذا الفحل بو عليه، هذا الفحل مطياره كلش مو حلو. ايش اقول لك مطيار، وطيرته لا full مطيار، بناته طلعن يعني full مطيار. وين راح بناته؟ ذبت عندي باكستانيه عيون بيض، وذب عندي فحل حبري او بزرق نعتبره، هذاك الاهدل عيون سود، ما يعني مطياره عال العال. هذاك عرضته هم للبيع، وهاي اخته، دق عليه، هاي اخته، هاي اخته، هاي اخته باع، عيون بيض، عيونه قزاز مو بيض. وذاك اخوها، هذا اللي من الحاويه. حبايب احنا مرات من نقول مثلا السعر هو شنو، ايش قد ما طلبت عليه ذاك السعر، ما طلبنا عليه ذاك السعر. انا عرضته هو وعرضت وياه زوج مخالفي، هذا الاهدل، هذا باع لي هذا الاهدل، واخوه اخوه وين اخوه؟ ويا اخوه، هذاك اخوه. ذن شلون يصفن ذن الاثنين؟ هذا اخوهم الكبير يعني اللي من طبعا مو يم مفرخ، حتى ليش اكون صريح وياكم، مو يم مفرخ، لا إيه هذا اخوه، إيه هذا، إيه هذا، إيه هذا، هذا اصبعي وين؟ إيه هذا، إيه هذا، هذا ايش يصفن الزوج؟ تشجيرته كلش قوية، بس جناحه ابيض، هيك يصفن. راح تجيني هم اكو سطح اذا احد يريد، سطح مع صاحبه هنا، طيوره درجة اولى، مطيار كلهن، شرط المطيار الهزيمة. طيور اذا مو مفاولات ما اقول لك مطيارة، ما اتعب نفسي وياك، تجي نروح عليه طير لك يا نشوف مطيارهن، اكثر من هيك ما اقول لك. طيور رخيصات همين، بين الباكستاني، بين الحبري، بين الرماني، بين يمكن شدري، لا ما اعتقد شدري، بس طيور مشكلات، طيور كلهن لابخات، يعني لابخات وكلهن درجة أولى. والله هزيمتهن كان يطيرهن والله يطبن جوا هيك، هيك يطبن، روحن هيك فرن جنحين قويات ما شاء الله عليهن، قوة درجة أولى. اللي موصيني حتى خاف واحد انا، لان هو موصيني شباب، بس ادخل على واحد ويقول ها نسيتني، فانت اللي راسلني اول واحد والهاي يطير السير من نصيبه سعره المناسب. وان شاء الله هم راح نحاول نجيب لكم طيور مال زينة، بس مو طيور مال زينة ما اجنيهن، يعني بيع، اخذ اشتري بسعر مناسب وابيع لكم اياها بسعر مناسب. حبايب ما نقدر نطير اليوم لان قبل شوية طيارتين، مو انا ولا طيارتين اخويا، فزلزلن طيارن كلهن. بس شوي بقينا قلت اصور لكم فيديو واليوم انزله حتى تشوفون شنو صار عندنا ما صار. هذا من ملاتك حق فوق شكو صار اكو شيء عالي، فقلت الله يطلع هالفرخ. بلكي الله يطلع يجي. عندي شنو عندي؟ ها الباكستاني مالنا هذا اللي راح قلت لكم لازمه واشتريتين وين راح؟ وين ردته طلعه بس حبايب. هذا طبعا جريته ذيل وجناحه من كان متلك واي. هذا اجى طير عالمي، هذا طير عالمي، هذا اللي جاء طير عالمي. اختصر الكلام، اني من رس طيوري، من رس طيوري واعرفه شنو على مال منو، شو يخلي هذاك صاعد على الستار، شو يخلي وياهن، خلي طربه قل ما يقول بس. يلا حبايب، ما اريد اخلي الفيديو يصير طويل حتى ينزل بسرعه. ان شاء الله يوم فيديو عجبكم. تحياتي حبي للجميع، مع السلامه.